السلام عليكم العائلة ديالنا ومتتبعين، اخوكم عبد الله، قناة الفلاح البسيط. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم واحد الارض بالدار ديالها مجهزة تبارك الله، جات في نفس المنطقة ديال ايت عبو، ما بين ايت عبو وقبليين، جماعة سيدي علال المصدر الخميسات. كما كتشوفوا الارض هي هذه، هي ورايا، انا غادي نشاركها معكم دابا ان شاء الله. كما كتشوفوا اخوتي الدار هي هذه، الباب ديالها هو هذا، فيها هكتار ونص و1000 متر، يعني 16000 متر، هكتار ونص و1000 متر. كما كتشوفوا على الطريق اللي هذه هي piste، بعيدة على مدينة الخميسات ب 8 الكيلومتر، من هنا للكودرون كاينه 6 الكيلومتر تقريبا. هاد الطريق هذه اللي كتشوفوا فيها اخوتي راه غادا تولي كودرون من هنا لقدام. بالنسبة للضوء بعيد عليها تقريبا بواحد 300 متر، كاين عند واحد الجيران لهاد الجهة الفوق، يعني خاصين واحد 3 البوطوات ولا 4. المهم كما كتشوفوا اخوتي الدار هي هذه، راه مجهزة بالطاقة، يعني فيها الطاقة، الضوء ديال الطاقة، وفيها البير. راه ندخل لداخل ونشاركها معكم. كما كتشوفوا هذا هو الباب ديالها. هذا هو الحد ديالها من هنايا. الارض محفظة، ياك الشريف؟ الارض محفظة، الارض محفظة، titre foncier. كما كتشوفوا البير كاين هنايا، البير هو هذا ياك، هو البير في كاينين البانوات ديال الطاقة، والارض هي هذه طالعه مع هذا الزرب هذا هو حتى للفوق ودايره، وفيها الدار. الدار حتى هي محافظة، الدار محفظة كما كتشوفوا اخوتي، فيها واحد جوج كوار، هادو جوج كواره كما كتشوفوا. مولاها راه تبارك الله داير واحد الجريدة هنايا، فيها واحد 100 شجرة ديال الزيتون، ياك عمي؟ 100 شجرة وكاينه 40 شجرة. شنو فيها؟ جميع انواع ديال ال dessert تبارك الله. كما كتشوفوا اخوتي الارض هي هذه، ما جاتش مايلة بزاف الارض، قلت تقريبا وطا زوينة صراحة. هذه هي الحداده ديالها عند الجار، حتى هو راه داير البير هنا. ها الطاقة ها هي، الفرشة المائية هنايا 13 متر ياك، البير على 13 متر، والماء كي داير الماء 16 متر، والماء كي داير الماء حلو ماشي شلوقي. الماء تبارك الله حلو، سيدي حراز. كما كتشوفوا اخوتي الماء راه على 13 متر، هو حافر تبارك الله 16 متر، عنده الماء كافي، ومجهزه مجهزة بال tuyau، مجهزة بال tuyau يعني طالع حتى للفوق. كما كتشوفوا هذه هي الارض، فيها واحد الكوري صغير ديال الدجاج، فيها الدار هي هذه، فيها الكوري واحد الاسطبل ديال العود، واحد الكوري صغير، فيها هاد الاطلاله تبارك الله الزوينة. الشارج ها هو كما كتشوفوا الماء، والبير راه هو فينا هو كما كتشوفوا. كما قلت لكم اخوتي قطار ونص و1000 متر، يعني 16 خدام، 16 خدام. غنوريكم الحداده ديال الارض فينا هي. هذه هي الدار. فيها 100 زيتونه تبارك الله. الحداده ديال الارض عند هذاك الطرف اللي محروت، في كاينين هاد الزيتونات عند هاد الارض اللي محروته، ومشات للفوق، جا فيها حتى هي الطول شوية، العرض مهم الله يجعل البركة. العرض راه كما كتشوفوا من لهيه حتى لهنا. نعاود نذكركم بان الضوء راه كاينه الطاقة، الطاقة الشمسية، والماء راه كاين البير فيه 16 متر، الماء الكافي، وال tuyau هانتوما كما كتشوفوا راه مجهزة مولاها مجهزة بال tuyau راه طالع حتى للفوق. يعني الانسان الا بغى يفلح ولا هادي غيسقي بال goutte à goutte. جات على الطريق كما كتشوفوا، الطريق هي هادي غادا طالعه من هنا لقدام. راه كيقولوا في شهر 2 غادا تكون يعني طريق كودرون. حاليا دابا كاينه غير piste رمليه، وكتزيد واحد شوية قدام كتلقاها بحال غادي للمدينة، كتلقاها توفنه. الارض كما كتشوفوا هي هذه، تبارك الله اللهم بارك، ارض كبيره، قطار ونص و1000 متر، يعني 16 خدام تبارك الله. كما قلت لكم الارض هذه كتواجد ما بين ايت عبو وقبليين مدينة الخميسات. انا كنعاود نذكركم، وفي نفس الوقت ربما لا ننسى ولا شي حاجة، ما نكونش قلت شي حاجة في الفيديو. المهم كما كتشوفوا هذه هي الارض، ارض محفظة في سميت مولاها واحد، الدار حتى هي محفظة، فيها البير وفيها هذا السارج هذا اللي كيبان لكم. كما قلت لكم البير راه 16 متر، فيه الماء الكافي والماء حلو تبارك الله. واخا طلق لينا عمي الماء، ها هو السيد غيطلق الماء ونذوقوه ونشوف. كما كتشوفوا السيد هو طلق لينا الماء، غادي نشوفوا بسم الله. هانتوما تبارك الله الماء موجود، نذوقوا المذاق ديالو كذا. انا كنشارك معكم اخوتي حتى المذاق ديال الماء كيفاش داير. بسم الله. الله تبارك الله اللهم بارك. الماء راه ما كذبش ملي قال سيدي حرازم، الماء حلو اخوتي تبارك الله. الماء الكافي عمي ياك؟ كافي، الماء ما كيتقاضى كاع البير. تبارك الله. هانتوما كما كتشوفوا السيد كيشرب الماء، يعني الماء حلو. الارض راه تبارك الله راه ما مايلاش، يعني واحد شوية، ولكن راه تبارك الله راه صالحه لكلشي، للسكن، الفلاحة، اي حاجة. الشجر تبارك الله راه كما قلنا 100 زيتونه، وكاينه شي 40، كاينه واحد التوته هي قدام الدار، وكاينه شي 40 شجرة ديال انواع الفواكه الاخرى. كاين المزاح، كاين لابوكا، كاين الداليه العنب، كاين اللهم بارك. وجات في هاد البلاصة هادي مأمنه تبارك الله، واحد المنظر زوين اللهم بارك. الجيران هما حداها هنا، كاين الجيران اللي كاين الناس عاوتاني فوق كما كتشوفوا تبارك الله. بالنسبة اخوتي ال poteau ديال الضو كاين كما كيبان لكم في الصورة، بعيد تقريبا بواحد 400 متر تقريبا، 300 حتى 400 متر عند الجيران الاخرين. والدار هي هذه كما كتشوفوا، حنا غندخلوا دابا ليها نشاركوها معكم ان شاء الله. كاين واحد الجدع تبارك الله هنايا، بسم الله. الدار فيها هاد la terrasse هذا راه مجلجه كما كتشوفوا، فيها هاد ال chambre هذا بيت النعاس، وفيها هاد المرح. وفيها الكوزينة هي هذه، خاصها شي شوية ديال الاصلاح، ولكن الانسان لا بغى يجي يدوز ال vacances هنايا راه زوينة صراحة، ولا يستقر. غير هو كما كنقول لكم اخوتي راه ضروري خاص transport. هذا عزكم الله حمام وطواليط كما كتشوفوا. هذه هي الدويره، واللي مهتم بالامر يتصل بينا. انا نذكر لكم دابا ان شاء الله الثمن. بالنسبة كما ذكرت لكم اخوتي سابقا ان الدار والارض راها محفظة ومجهزه بالطاقة وفيها البير، والثمن كيقول مولاها 70 مليون قابله للتفاوض، 16000 متر يعني قطار ونص و1000 متر. اللي مهتم اخوتي راه غنخلي لكم الرقم ديال الهاتف ديالي على الشاشة اولا في اول التعليق، اللي بغى يسول على شي حاجة. ومرحبا بكم والف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.